قيمة قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله गलत हो रहा उसे सही करो ना तुम आस्ते काट के लिखा दो وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. दोबारा फिर सुनिए कल सुनाइए